كله كذب. كل وحده حتختار كارت وتجاوب عليه. ايوه. اقرأ عدد المشاهدات story عندك. بتذكر امبارح كان هيك شيء 600,000. okay، انا حختار صراحة، والسؤال هو عندك حساب fake؟ الجواب هو اه. okay، تحدي اعمل مقابله مع مشهور تاني واسم شخص ساعدك على ال social media، او صراحة اخر مبلغ كسبته من ال social media. فيك تعملي مقابله مع انس. طيب اعمل مقابله مع انس. لا، هي حتعمل معك. بس احكي لهم شغله. اعمل معك مقابله. يا اخوان، كل الكلام اللي حكته رغد وميرا وروان كله كذب. اول شيء سمعت كل شيء ولا كلمة صح. يلا اعمل. انت ما سمعت شيء، هاي اول شيء. سمعت كل شيء. ثاني شيء بدي اعمل معك مقابله. كيفك؟ شو اخبارك انس؟ هلا والله. ايش هو محتواك؟ انا كل شيء، اي شيء بعمله محتوى. زي يعني مثلا زي شو؟ مثلا هسه بصور معك بعمل محتوى عادي، يعني مع اي حدا بعمل محتوى. يعني انا محتواي YouTuber، بصور يوميات فعاليات على سناب شات، فيديوهات انستغرام ترندات، بعمل فيديوهات تيك توك رقص اغاني، بلعب ملاكمه، بعمل مقاطع فيديوهات تمثيل. بحب اجرب كل شيء. okay، كثير انبسطنا معك انس الشايب، شكرا كثير على وقتك. لا لا عادي، يعني بدك تدفعي لي صح؟ لا بلاش. لا، مقابله free هاي. مقابله free. امسحوها.